غسلت ايدي منك لأنك قللت من قيمتي، قللت من احترامي، قللت من كبر شخصيتي في عيني، خليتني أحس بأني أنا إنسان ضعيف على الرغم من أني أدعي القوة أمام الجميع. خلتني أحس بأني أنا نفس الريشة، ممكن أنك تنفخني وأطير وأروح بعيد عنك. هني ما راح ألومك، هني راح ألوم نفسي أنا، راح ألوم نفسي أنا أني أنا ما جربت على الأقل مرة أو مرتين أني أغيرك، أو أني أجرب إذا راح تتغير علشاني. هني ما استوعبت بأن الماي تبطل وناطريني أغسل إيدي. أغسل إيدي من شنو؟ إذا قلت له أنت تحبني بتغير عشاني بيتغير. إيه هين، إلى رسمي يغسل إيدك، ما يتغير عشانك. وصج هذه القلوب اللي موجودة بالدنيا اللي ما راح تتغير عشاننا. عرفتك وغسلت ايدي منك ان انت تتغير المرة بس، الثانية، الدقيقة. يا اخي اليوم حسسني لو تغيرت عشاني شنو اللي ممكن يتغير، شنو اللي ممكن يكون احلى. حسسني ان انا استاهل بس.